اليوم عيد الحب، نحب نفسي، راح نهضر نخرج واش كاين في قلبي. انا عيني نشلت، ما تجي حتى واحد يقول لي علاش راكي تهضري، حنهدر. جات وحدها مع عيد الحب، ما كانش على بالي، يعني خرجت هاد l'histoire وحدها مع عيد الحب. انا جيت نهضر، وقبل ما نبدا نهضر حبيت نقول لكم بلي الفيديو اللي حطيتها شغل خرجت لكم الصح les sentiments اللي نحس فيهم، تاع كيفاش كنت مع اللي نحبو ودوكا كيفاش راني. وهكاك ما نسيتكمش. كما قلت لكم دائما في les vidéos تاعي نربحكم مبلغ مالي، هذا من عندي، دعولي بالخير برك. راني كاتبه الشروط تحت ال caption تاع الفيديو، شاركوا وكثروا التعليقات، قد ما تكثروا طاقيو صحاب خمسة اصدقاء ولا خمسة des comptes ولا راكم رايحين تربحوا، لخاطرش انا ندير السحب كيما عودتكم في ال live ب l'application. Voilà، donc لازم تكونوا abonnés عندي و abonnés عند هذوك اللي حطيتهم لكم. روحوا اقراو واش راني كاتبه تحت الفيديو تفهموا واسمعوا. ملا اسمك يتلطخ، تي عندك اسم وخايفة عليه يتلطخ؟ قولي والله تي عندك اسم، وري لي تشوفي اسمك، وري لي، حطي لي شهادة اسمك، شهادة ميلاد اسمك حطيها لي، ولاش حطي لي شهادة وفاه اسمك. اسم فاميلتك رجعتيه توالق، اسم باباك مسكين باباك راه يتخبط في قبره من نهار نحيتي ديك التشليقه اللي كاين اللي خليها لك فوق راسك، من نهار اللي نحيتيها هذيك فاتشه اصلا، هذيك فاتشه يعصو بها ربي. ربحتي العيب مع ربي وربحتي العيب مع العباد. قولي اسمك يتلطخ، قولي والله. اي ام راهي تتفرج فيا هنا وتخاف على بنتها، روحي شوفي بنتك الا راهي دايرة abonnée لوحده كيما هذيك تحث البنات باه يسافروا وحدهم بلا محرم، يعيشوا حياتهم. هي ماشي هذيك هي الحياة اللي عايشتها، راهي عايشه حياة الهوهو. هي على بالها واش من حياة هي عايشتها. اي ام تخاف على بنتها تروح تشوف الا راهي تتابع وحده كيما هذيك. الكبار ما نخافش عليهم، على بالي بلي الكبار كاملة متابعينك باش يضحكوا عليك ودايرينك ضحكه ويدعوا عليك بالشر، الكبار كاع ما نخافش عليهم. صح الصغارات المساكن اللي ما على بالهمش ما يعرفوش صلاحهم. اي ام، اي جده، اي عمه، اي خاله تروح تشوف المراهقات تاع دارها الى متابعوا في وحده كيما هذه. كنتي تاتاكي فيا وانا ضعيفة، ما فريت نبكي على راجلي، على ولدي، على واش كنتي ديري فيا. عيني هذه نشلت فيها شلل، راح نوبيري ياك، درتي فيا العجب. دوكا راني كامل صحتي، ما عندكش واش تهضري. اللي درتيه ربي راه مخلصك اصلا، ماشي راح يخلصك، راهو مخلصك برك. الناس ما على بالهمش، انا على بالي انت على بالك ياك، راهو مخلصك خلاص. وراكي تكذبي على الناس، توري المراهقات هذيك هي الحياة، مش هذيك هي الحياة. تكذبيش على بنات الناس، علاش مساكن مراهقات؟ حنا الكبار على بالنا نتبعوا فيك ونضحكوا عليك، صح الصغار لا لا تكذبيش عليهم. انتي تبعتي الصفحات باش يهضروا على العدة تاعي، ماشي صفحات الهوهوات تاعك تخلصيهمش يهضروا على العدة تاعي. وري لي العدة تاعك وين جوزتيها، انت على بالك بلي عندي les photos وانا كنت نصور فيك بتليفوني. العدة تاعك قدام يمك واختك الصغيرة، وكنتي حوسه تجي لداري. لا لا، هذاك الوقت واش نقول لعمار؟ قلت لك عمار على بالو بلي كنتي مزوجه مع عمر، واش نقول له؟ واش يقول لي؟ يقول لي وقتاش تزوجت بغانو؟ كيف هاي معاه؟ عندها شهر ملي تلقت، ما كملتش 3 شهور تاع العدة. نقول له لا لا، معاه صاحبها مسكينه في l'hôtel، يماها في chambre وهي في chambre. عندي كلش، انت على بالك بهذا الشيء. بصح وشنو انا نقادر الناس اللي راهي تتابع فيا. بصح حلي فمك، حليه. انتي تروحي للسوقر، بلاد الصلاح، بلاد الشرفاء والشريفات، تدخلي بهاد الهيئة، بهاد les ongles تاوعك. وين جنازه راجلي نجوزها لك؟ هاد الفيديو حيخدم عليك طول العمر، كل مناسبة نفكرك فيه. وكاين بزاف صوالح وكاين مقاطع بزاف اللي كنتي تسبي فيهم بس ما حطيتهمش. قولي انتي تدخلي لمدينة السوقر، مدينة الصلاح والوليه الصالحين بهذا الشكل، وين تروحي؟ La famille ولد مختار، la famille تاع بنتي ديانا نعمه ولد مختار، تدخلي انتي دار ولد مختار. عباك شكون دخلك؟ دخلك غير هذوك الزوج اللي غاضب عليهم خوهم اللي قال لهم ما تشوفوش وجهي الى يوم الدين. الله يرحمك ويوسع عليك. غير هذوك الباقي la famille ولد مختار كاع شريفات وكاع شرفاء، غير هذوك الزوج اللي استقبلوك وقعدوا فتحوا معاك المجال، هذوك من بعد دارتهم سهلة. وحده كيما انتي تروحي لبلاد بنتي، بنتي ولد مختار، تروحي لبلادي انا مدام ولد مختار، انتي تروحي لدار شيخي وتقعدي متزاير للسوق اللي ما على بالهم شحال كاين، فايت ال5 سوايع، يعني تيارت وزيدوا لهيك. تروحي خاطرش تحبيني، تموتي عليا، رايحة باش تعزيني في راجلي. انت على بالك انا في العدة ما نسافرش، ولا انت ما تعرفيش للعده. واش روحتي ديري؟ تركبي الموجه، روحتي تركبي الموجه تاع الموت. حبيتي تزيدي تنشهري، كنتي حابة ديري معاهم ستوريات وتطردقي روحك وتنشهري، وبعدك تقول كيما حطيتي لهم انا اكبر مشاهدات في الجزائر. انتي وشنو؟ انتي اكبر اضحوكه في الجزائر، اكبر اضحوكه في العالم. اليوم عيد الحب، ما غاديش نخلي حتى حاجة في قلبي، فهمتي؟ غادي الغل اللي درتيه فيا غادي نحكي، فهمتي؟ اللي درتيه فيا ربي راه مخلصك، بصح نحكي. تعلمت ما نخليش في قلبي، ما نرجعش لصحتي على جال وحده كيما انتي، ولا على جال واحد يقولي ما تنزليش المستوى. مش ننزل في المستوى تاعي. مرات بعض العباد لازم ديروا شوية down وبدا تولوا up. اللي درتيه عمري في حياتي ما نسمحهولك، وقلت لك مش حتخلص الحكاية هنا، ما راهيش رايحة تخلص لهنا، فهمتي؟ اللي درتيه ما يغفر لك عليه لا ربي لا العبد. واليوم مادام عيد الحب راح نقعد نحب فيك اليوم نهار كامل في les stories تاعي، راح نشبعك حب اليوم. تم نحبوا بعضنا انا وياك، راح نشبعوا بعضنا حب. انا على بالي مش حتهضري في les stories، خاش ما تقدريش، parce que تحلي فمك نحطهم لك، راح تحرشي الكلاب تاوعك تخلصك ما يحطوا عليا سوا هذا ما كان حدك حدها، فهمتي؟ شوهوا لي السمعة تاعي، جبدوا لي des vocaux قدم يلصقوهم في بعضهم، هذا ما كان، هذه حدك. ولاكش ما تجيبي des rumeurs عليا ولا هذا ما كان. صاي انتي كملتي، انتي خلصتي، انتي الناس يتابع فيك باش تسبك، الناس راهي تتابع فيك باش تدعي عليك. غير المراهقات مساكن les mamans، شوفوا بناتكم الى راهم دايرين abonner لهاد البنادم، غير شوفوهم، parce que هذه تخسر لكم بناتكم. والمحاميه هذيك عندها الحق واش كانت تهضر، المحاميه هذيك عندها الحق واش كانت تهضر، ماشي غير تهددي انتي قدام الناس. يا عجبه راحت متزاير للسوقر، هاد البنادم ماشي غير تهدد، هذه دير تروح لديار الناس وتخرب، هذه تروح لديار الناس ودير. مراة ارملة تبكي على راجلها ما رحمتهاش، كيفاش راح ترحم وحده normal عادي؟ ما ترحمش هذه، لا ترحم، لا ترحم. ما كانش غيظه، ما كانش حاجة بيني وبينها، ما كان ما درت لها والو، ما تعرف راجلي، ما تعرف السوقر كيفاش دايرة، ما تعرفهمش. راحت تسقسي بلا عجز، وراحت مع واحد ماهوش من طحله لها، راحت برك تروح برك، هي غير تروح تروح تروح. واللي يجي يقول لي كي تركبي في الموجه، هي اللي راهي تركب، هي موالفه بالركيب، هي اللي تركب الموجه، خاطرش هي اللي راحت لجنازه راجلي، هي حبت تركب. انا حطيت story نبكي فيها تاع راجلي مات، هي ركبت الموجه ماشي انا، وما نسمح لهاش. ومازالكم تزيدوا تسمعوني نهضر. هذه هي انا ولا غير مهبوله نهضر على محرم ما محرم. انت شكون راح يديرك في دارو؟ انت واش من راجل يديرك في دارو؟ انت حدك حد voyage، حد اوتيل، هذا ما كان، ماهوش حدك ديار، انت ماشي تاع دار. انت شكون يخاف الراجل يديرك في دارو تروحي كش ما ديري له ما بين بنات عمو وبنات خالو، ولا كش ما ديري ما بين يماه وخواتاته، ولا ديري بينه وبين باباه، ولا كش ما انت موش انت بومبا في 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 في, في عائلة جزائرية. انت لازم تشوفي الا لقيتي لازم تلقاي واحد ما يعرفش كاع الزريعه الجزائرية، parce que الزريعه الجزائرية كاع على بالهم بيك. شكون العجوزة اللي ديرك انت في دارها؟ شكون اللوسه انت اللي تقبلك مرت خوها؟ شكون؟ من وريلي دعوة خير على الراجل اللي هناه ربي منك، دعوة خير عنده سر بينه وبين الله، هو دعوي ميمته.